السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه تحضير بولفاف، خاصة المبتدئين اللي غادي يوجدوا بولفاف اول مرة. غادي نحتاجو ان شاء الله الكبده. عندي هنايا الكبده وعندي القلب، غنحاول نقيها من هاد العريقات اللي كيكونوا فيها. الا بغيتو تحيدوا ليها الجلدة راه سهلة، الا ما بغيتوش تحيدوا ليها الجلدة يعني اختياري. كتحيدها بهذه الطريقة هذه. الكبده هي راها موجودة، غادي نديرها في الشوايه وغادي نديها دابا فوق الفاخر باش تشوى لينا. غير المهم نشويها غير نص طياب غير دغيا. القلب راه غادي نقطعو مربعات صغار، هو راه غادي نطيبو بوحدو، ما غاديش نخلطو مع الكبده. القلب هو راه قطعتو طريفات صغار باش ندير ليه التوابل ديالو. الكبده ها هي من بعد ما شويتها من جوج جوايه، راه ما كنطيبوهاش غير كنشويوها شوية. دابا غادي نقطع الكبده، نحاول نقطعوها هكا على شكل طولي باش نديرو واحد الطريقة ساهله. الكبده هي من بعد ما قطعتها غادي دابا نحيدها باش نقطع الشحمه. غادي ندير دابا العطريه لهاد الكبده وهاد القلب. غادي ندير شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون، الكبده هي كتبغي الكمون، شوية ديال البزار. غادي نخلطها مزيان. من بعد ما شرمت الكبده هي والقلب غادي نجيب دابا الشحمه وغادي نجيب باش نعمرهم ان شاء الله. الشحمه هي من بعد ما نشفتها شوية في الشمس قطعتها على شكل مستطيل بهذه الطريقة هذه. غادي نرش لها شوية ديال الملحة وشوية ديال الكمون. كنحط الشحمه بهذه الطريقة وغادي ندير فيها الطريف ديال الكبده وغادي نروليه في هذه الشحمه هذه، وغادي نقطع بهذه الطريقة هذه. وغادي ندير نفس الطريقة بالنسبة لهاد الكمية اللي عندي ديال الكبده. انا وريت لكم دابا هاد جوج. هاد الطريقة راه ساهله دغيا دغيا كتوجدوا بها بولفاف. صافي وكنعمروهم في القتيبات بهذا الشكل. بهذا الشكل هذا انا غادي نستمر حتى نكمل هاد الكمية اللي عندي. بولفاف هو من بعد ما قديته كيجي على هذا الشكل. غادي نوجد دابا في هذا القلب، كندير واحد الطريف ديال الشحمه وكندير طريف ديال القلب. انا الطريقة اللي كندير ليه بهذه الطريقة هذه. انا غادي نستمر نكمل هذه الكمية وان شاء الله راه غادي نطيبوا هادو باش تشوفوا كيفاش كيجيو في الاخير. القتبانه من بعد ما عمرتهم دابا غادي نديرهم في الشوايه باش نديهم ان شاء الله باش نطيبهم. هادو راه ديال القلب، انا درتهم بهذه الطريقة هذه. هذا هو الشكل ديال البولفاف اللي وجدت معكم، راه كيجي بنين بزاف وكيجي رائع. هذا بولفاف اللي وجدنا بالكبده، وهادو اللي وجدنا بالقلب، وهادو راه وجدتهم بالدجاج، ولكن ما شاركتش معكم التتبيله. ان شاء الله في شي فيديو جاي ان شاء الله غادي نشارك معكم التتبيله.